عليكم السلام محبتي. أهلا وسهلا بكم في برنامجكم ملاحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 1086، ونحن في كتاب المبادئ الحقيقية للشريعة الإسلامية، ونبدأ الخامس: السلام، الإسلام دين السلام. وديت الحلقة الخامسة من استعراض المعارك في سورة التوبة، وهنتوقف فيها مع آية واحدة، الآية 29، لأن هي الآية 29 أنا سئلت فيها كتير قوي وكتبت فيها مقالة إلى آخره، وتعرضت لها في أكثر من موقف وأكثر من مقال إلى آخره. إلى قال سبحانه وتعالى: قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. إيه السبب في سوء فهم الآية؟ سببه طبعا هو أبو بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان المعفن وكل الخلفاء الفاسقين اللي هم اعتدوا على من لم يعتدي عليهم، وأول ما راحوا يخشوا على الناس يقول لهم: قدامكم واحد من ثلاثة، لا إما تسلموا، لا إما تدفعوا الجزية، لا إما نحاربكم. شغل بلطجة. تخيل بقى واحد يخش عليك بيتك ويقول لك الحاجات دي. فهنا بقى حكاية الجزية التطبيق بتاعها السيء جاء من أول أبو بكر وعمر وعثمان والآخر. وبعدين حتى لما جم ودخلوا عنوة واحتلوا البلاد، راحوا فرضين جزية على الناس. الناس مين؟ الناس الغلابة اللي هم ما حاربوش، يعني الناس اللي حاربوا قتلوهم. وكان في تاريخ الخلفاء الفاسقين دول كانوا انهم بيخلصوا على المقاتلة وياخدوا اولادهم وذريتهم سبايا، اغتصاب واسترقاق. بعد كده يبقون على حياة الفلاحين والعمال، الناس اللي هم بيشتغلوا عشان خاطر ياكلوا الخير بتاعهم. وعملوا حاجتين: الخراج والجزية. الخراج مع الناس دي تشتغل، ومعظم الريع من بتاعه ياخدوه الخلفاء. يعني زي ما قال كده الشيخ هارون الرشيد، شاف كده سحابة من السماء قال: أينما سرت سيأتي لي خراجك. يعني في أي حتة تنزل لي نطرة، ونطرة يوم بتزرع، الزرع ده هيجي لي، لأن الخليفة بيملك الأرض ومن عليها. فعملوا خراج وعملوا جزية على الرؤوس، يعني كل واحد يدفع جزية على الرؤوس. والناس اللي هم بيدفعوا جزية وبيؤكل يعني عرقهم لا حاربوا ولا عملوا حاجة. حتى الناس اللي دافعوا عن بلادهم، الأبطال اللي دافعوا عن بلادهم ضد الغزو والاعتداء اللي عملوا الخلفاء الفاسقين، دول ناس محترمة واتقتلوا. فمن هنا بقى حكاية الجزية فهمت بهذا التطبيق الكافر الشيطاني. وظل ده ماشي، يعني ظل ده ماشي مش بس فقط بين الخلفاء وأعدائهم من الدولة البيزنطية، لا، ده هو في فترة من الفترات كان الخلفاء بيدفعوا جزية للدولة البيزنطية لما يكونوا ضعاف، وفترة من الفترات كانت الدولة البيزنطية بتدفع للخلفاء. أكتر من كده بقى إن المحمديين لما كانوا بيعتدوا على بعض كانوا يفرضوا جزية على بعض. يعني العثمانيين فرضوا جزية على المصريين بعد أنهم استولوا على الدولة، يعني أسقطوا الدولة المملوكية في مرج دابق سنة 1715 1517. نسيت أنا، يلا. وظل مصر تدفع الجزية كحساب كده موجود على طول روتيني لغاية لما عهد عبد الناصر، فتأسس موضوع الجزية ده، والكل بقى يحط في دماغه ايه؟ حتى يعطوا جزية عن يد وهم صاغرون. ده التطبيق الشيطاني المناقض للآية الكريمة. أول حاجة في الآية 29 من سورة التوبة، نمرة 1 كلمة قاتلوا. احنا هنتعرض فيما بعد لموضوع تشريعات القتال الدفاعي في الإسلام،
وهنقول طبعا ان هي فيها امر قاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلون عددهم. قاتلوا ده امر، القاعده التشريعيه في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا، وبين بعد كده المقصد التشريعي حتى لا تكون فتنه ويكون الدين لله. اي امر قاتلوا لابد ان يخضع للقاعده التشريعيه، اللي هو ان يكون هذا القتال في سبيل الله وان يكون ضد عدو معتدي. يبقى اذا ربنا سبحانه وتعالى يقول قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الاخر ولا يحاربون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق، وبعد كده قاتلوا اولئك الناس المعتدين الذين اعتدوا عليكم. يبقى قاتلوهم لانهم اعتدوا عليكم، وحين اعتدوا عليكم وهم لا يؤمنون بالله ولا باليوم الاخر ولا يحاربون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق. يعني هم باعتدائهم الهجوم عليكم بدأوكم بالعدوان أول مرة ودخلوا عليكم، وبعدين أنتوا اضطريتوا أن أنتوا تردوا هذا الاعتداء وهزمتموهم. عند ذلك عليهم جزاء. إيه الجزاء ده؟ هو الجزية، حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. هو جاء عليك متفرعا وبيهاجمك، وبعدين أنت دفعت عن نفسك وهزمته، وهو طبعا تسبب في خسائر لك، يبقى عليه أن يدفع جزاء وهو الجزية، وبعدين ندفعه وهو صاغر لأنه هو اعتدى يعني مستكبرا متغطرسا. على فكرة بالمناسبة يعني إن حكاية الغرامة الحربية ديت موجودة في القانون الدولي، يعني موجودة في يعني ألمانيا لما بدأت الحرب العالمية الأولى فرضت عليها يعني عقوبات وكذا وكذا ومغالا فيها ومضطرة فيها معاهدة مش عارف فرساي ولا ايه، وبين بعد كده تسبب ان هي علمت الحرب العالمية الثانية وفرض عليها برضو عقوبات الى اخره. فحكاية الغرامة الحربية او الجزية او الجزاء الاعتداء ده موجود في تاريخ البشر. لكن هو المهم هنا ايه؟ المهم هنا ان الآية لا تقول احتلوا بلادهم، لا ده هو اعتدى عليك وظالما وانت رديت هذا الاعتداء وهزمته، فانت مقابل الاعتداء ومقابل اللي انت تكلفته انت بتدفعه جزية مقابل جزاء له، لكن لا تحتل بلاد. ليس هنا احتلال، هو بيرجع بلاده زي ما هو وبيدفع لك الجزية. ده غير بقى اللي عمله الخلفاء الفاسقين، الخلفاء الفاسقون، وده اللي بيعملوا يعني اوروبا المتحضره وامريكا المتحضره، ده يعني احتلوا المانيا واحتلوا كذا واحتلوا اليابان، يعني كان في احتلال. ليس هذا في هذه يعني في هذه الايه الكريمه. الايه الكريمه ان هو بيدفع جزاء اعتدائه جزيه من الجزاء ولا يحتل، لا تحتل بلاده. أهلا وسهلا بكم أحبتي برنامجكم حفظ القرآن في قراءة القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير ولايك، وعليكم السلام.